كان كيصبر بحال اللي قلتي، كيصبر كيصبر وكيصبر واحد الشهرين، كيقول لك واخا انا غندير هادشي اللي كتقولوا، ولكن اللي كتجي المناسبة كيطلق داكشي اللي عنده. وكنا كنعاود نتلاقاو كنقول له السي عبد الاله هو اللي الجمل دكو. شنو يطلع رئيس الحكومة الا ما كانش؟ اللي كيسمع طريقه كلامك مع السي وهبي، خصوصا في الشهريه، ما يتوقعش منك هذا الموقف. لا، انا تقييم شيء، وهذه اول مرة كنسمعها منك السي وهبي. تقييم شيء ومرسى شيء اخر. ما نبقاوش. اولا كاين جوج الامور. اولا هذا رئيس حكومة علاش كنتكلموا. ورئيس حكومة عنده شويه، هذه كنعطيها من ما بغيت. تنهبط لعند، نمشي في المستوى ديالو، تنطلع معايا. الله السيد الرئيس، اللي عنده شي حاجة راه عنده، حاسبوا الحكومة مقاده تحاسب، الحكومة تحاسب الناس اللي عندهم شي حاجه. كنت عندكم الجرأة وحاسبوا، ديروا التحقيق، عندكم وزارة العدل، عندكم كل شيء، ديروا تحقيق، ما تبقاش تغلط المواطنين. السيد الوزير اسمح لي، وكنطلب منه انه يسحب هذه الكلمه، والا ما سحبهاش غنسحبوا. بركة من الهضرة بزاف، بركة، جلس، بركة من دائما الدنيا. تفضل السيد المستشار. نترأس انا، نمشي نضرب ديال زيد زيد.